الحلقة دي ليه ربنا جعل الفقير بالفقر ده وواحد تاني اداله ملايين. ودايما الفقير يقول لنفسه كده، حتى مش لازم يقولها بلسانه لكن حتى يقولها بقلبه، اشمعنى يا رب انا ابقى باكل رغيف ولقمة الجبنه والتاني عنده ملايين؟ قياسا على اللي شفناه يبقى المسألة دي لابد لها حكمة على طول. يبقى معناها ان هذه الملايين لو وقعت في ايد هذا الراجل اللي بيشتكي من الفقر هيسيء استعمالها، مش هيقدر يستثمرها ولا يقدر ينفع الناس بيها ولا وهتتحول الى سفاهة. وبالتالي الفقر مناسب لعقليته واخلاقه. طبعا هيطلع واحد يقول لي لا، طب ما في ناس مجرمين كتير اللي هم بيستخدموا فلوسهم في الاجرام والمخدرات اقول له ما هي دي بقى الامثله الايضاحيه، ان شوف ادي الفلوس لما بتكتر وتستعمل في السفاهه بتنتهي لان الراجل يفتقر بوسيلته بقى عن طريق المخدرات، كوكايين والهيروين، بينزل برضه ويرجع تاني يبقى افقر من الفقير ويبقى محروم من فلوسه، في نفس الوقت بينتهي للسجن او اعدام او زي ما يشوف القضاء هيحكم عليه بايه. فدي امثله ايضاحيه. وبعدين مش ممكن ربنا سبحانه وتعالى يعني هيكشف لك لغز القدر كله، لازم برضه في حاجات هتخليك محتار، لان لو اتكشف لغز القدر كله وحسينا كل المغيبات بقت خلاص مسائل مشهوده، وده هيودي للجنه اكيد وده هيودي للنار اكيد، اتاكدنا من الحكايه دي، هنبص نلاقي الناس متجمعين على الخير زي حكايه فراخ الجمعيه بالظبط، لان بقت حاجه مضمونه بقى، اعمل كده هقبض كده. فلازم المساله تبقى فيها نوع من التعميه، لان تبقى حته ربنا ما يكشفش فيها كل الالغاز، لكن هو ربنا بيساعدنا بحاجات زي الاستقراء اللي عملناه دلوقتي في القدرات بتاع جهاز الابصار في الحيوانات، بيدينا دليل مهم ومؤشر خطير جدا ان ربنا سبحانه وتعالى لما بيدي ويفيض من نعمه بيكون لحكمه ولضروره ولاستحقاق، ولما يحرم بيحرم لحكمه ولضروره ولاستحقاق. وبالتالي ممكن في حالات كثيره جدا الفقر اللي بيشتكي منه الفقير سببه انه لو كان في ايده الملايين كان هيسيء استخدامها. ايه الاستثناءات اللي بتحصل من ان احنا نلاقي الاغنياء السفهاء بتكون هي امثله ايضاحيه لما يمكن ان ينتهي به حال السفيه الغني الى انه في النهايه برضه هيبقى افقر من الفقير. وزي ما قلت لكم مش ممكن ان ربنا هيكشف كل الغاز قدره، هيظل في مسائل مستتره، لكن احنا بنحاول نقرب الموضوع. يعني نفس الحكايه برضه، ليه واحد يبقى قوي وواحد ضعيف؟ ليه واحد عضلاته مش عارف ايه، ليه واحد كلي وواحد تاني محمد علي كلي، وواحد تاني مثلا مكسح، واحد بطل جري والتاني مش عارف ما يقدرش يخط شارع الى اخره. ما هيقول برضه يا رب ليه خلقتني ضعيف، ليه خلقتني، ليه عملت الى اخره. ينطبق عليها نفس الفكره برضه، يعني ان هذا الضعيف لو كانت عنده عضلات القوي لتحول الى بلطجي واساء استعمال هذه القوه. ده مش هينفيه ابدا حكايه السفهاء البلطجيه، لان السفهاء البلطجيه بينتهوا للسجن برضه، ودول امثله ايضاحيه زي ما قلنا. انما في النهايه مؤكد انك لما تبص للطبيعه وتحلل عجائب الكون بتكتشف العدل والحكمه والتدبير والرحمه واللطف. ان اللطف ايه؟ اللطف بمعنى ربنا اخفى الحاجات دي، اخفاها، ما جابش الواحد الفقير ده وقال له انت حمار وانا مش ما تستحقش الا 3 جنيه في الشهر، ما قالوش كده، هو اخفى المساله دي، اخفاها، وده من لطفه. انما في النهايه في الحسبه النهائيه في توزيع النعم والقدرات والمواهب والارزاق في حكمه، في حكمه مؤكده، واللي يدل على هذه الحكمه عمليه التحليل والدراسه
اللي شفناها في مواهب الإبصار وخوارق الإبصار في الطيور والحيوانات والحشرات، وليه واحد بيمتاز عن التاني، وليه ده عنده حاجة مش عند التاني، وليه النحلة عندها مواهب احنا نفسنا محرومين منها، وليه بتوصل ان حتة جمبري اللي هو المانتس شريمب ده يبقى عنده الايه تلسكوب ضبط نشان في العين، يعني حاجة ده تفوق مش معقول ده. وانه بالاضافة لكده يشوف الفوق البنفسجي والتحت الاحمر، حاجة شيء غير. ليه؟ لان هو عايش في البيئة الخطرة اللي هو بيصارع فيها وحوش البحر وهو قد كده. فطبعا لو طلعنا من كل الحلقة دي بهذا المعنى بأن مسرح الدنيا ما هوش مسرح ظلم واستبداد وتحكم وربنا بيتحكم في ده فيبقره ويدي ده ويبعزق له فيغنيه، لا أبدا، ده مسرح من مسارح الحكمة والعدل والتدبر والرحمة واللطف. وربنا